سلام تلاميذ السنة الثالثة إعدادي مع درس جديد اللي هو لا سوبوردوني دو كونديسيون. غادي نبداو البداية كما جرت العادة. عندي هنا دو بروبوزيسيون، جوج عبارات، بروبوزيسيون الأولى و بروبوزيسيون الثانية. اوكي، فاش نقول سي تو ترافاي بيان تو ريوسيغا، سيتادير عبرت على الشرط، عبرت على جملة ما تسمى بالعربية جملة شرطية. هاد سي تو ترافاي بيان إلا خدمتي مزيان، هادي تتسمى سوبوردوني دو كونديسيون، و هاد تي ريوسيغا تتسمى بروبوزيسيون برينسيبال. دونك فاش نقول إلا خدمتي مزيان غادي تنجح، هنا عبرت على كونديسيون. غنبداو الدرس ديالنا. الور باش نعبر على الشرط خاصني ندخل سي، إذا إلا كما تنقولوا بالدارجة حنا إلا خدمتي مزيان غادي تنجح. اوكي، تندخل سي، ولكن هاد سي فاش ندخلها تيوقعوا ليا ثلاثه ديال الحالات. كاينه الحاله الاولى فاش ندخل سي في الجمله وتيكون عندي طون دو لا سوبوردوني. حنا اعتبرنا هذا هو سوبوردوني، دابا هذا هو سوبوردوني دي كونديسيون كما شفنا. هذا الفعل هذا تيكون مصرف في البريزون. الا كان هذا الفعل مصرف في البريزون اوتوماتيكمون هذا خاصو يكون في الفيتور. اوكي، وتنقول سي تو ترافاي بيان تو ريوسيغا، الا خدمتي مزيان غادي تنجح، سوف تنجح. اوكي، هذه هي الحاله الاولى ديال سي. باش نعبر على الشرط تندخل سي الفعل اللي تيكون لاصق مع السي، ولا خلينا نقولوا الزمن ديال هذا الفعل اللي كاين في لا سوبوردوني. الا كان في البريزون الفعل اللي غادي يكون في البروبوزيسيون برينسيبال خاصو يكون في الفيتور. اوكي، هذه هي الحاله الاولى. هذه الحاله الاولى تتسمى رياليزابل. في الاخر غادي نشوفوا الفرق بين هاد رياليزابل و ريال و ريال دو باسي. في حالتي الا كان عندي هاد الفعل في لامبارفي، بمعنى الزمن اللي مصرف فيه الفعل ديال لا سوبوردوني في لامبارفي خاص هاد الزمن اللي مصرف فيه الفعل في البروبوزيسيون برينسيبال خاصو يكون في كونديسيونيل بريزون، وبالتالي غادي نقولوا سي تو ترافايي بيان تو ريوسيغي. اوكي، هذا هو مصرف في لامبارفي ا اي تي، هذا مصرف في الكونديسيونيل بريزون ار ا اي اس. اوكي، في حالتي الا دخلنا سي الفعل وكان هذا مصرف في البلوس كو بارفي، كما تعرفوا انا بلوس كو بارفي هو واحد الطون اللي كومبوزي تتكون من لوكسيليير بلوس الفعل. هذا الطون فاش غادي يتصرف في الفعل اللي كاين في البروبوزيسيون برينسيبال خاصو يكون في كونديسيونيل باسي، وحتى هو تتعتبر من الازمنه المركبه. دونك غادي نقول tu aurais réussi. اوكي، دونك المساله الثانيه اللي خاصني نعرف هو هاد سي. نقدر نقول سي تو ترافاي بيان تو ريوسيغا، ونقدر نقول تو ريوسيغا سي تو ترافاي بيان. اوكي، يعني ماشي بالضروره خاص هاد السي تكون في البدايه ديال الجمله، ممكن تكون في الوسط. دابا نشوفوا الفرق بين رياليزابل اي ريال دو بريزون اي ريال دو باسي. رياليزابل سيتادير هاد الشيء ممكن يوقع في المستقبل، خاص غير خاص غير توفر ليا الظروف باش نحقق داك الهدف اللي بغيت. دونك راه الا خدمت اليوم مزيان غدا غادي ننجح، ممكن يوقع هاد الشيء، ممكن يتحقق. بالنسبه للاي ريال دو بريزون، بالنسبه فاش يكون عندي لامبارفي والبروبوزيسيون برينسيبال تيكون فيها الفعل مصرف كونديسيونيل بريزون، هذا اي ريال. اي ريال سيتادير ما غادي يتحققش. هو كاين بزاف الامثله باش حيت هاد الامثله ما غادي يوصلوا لكمش المعنى الحقيقي ديال ريال دو بريزون. دونك بحال الا قلت لك وكون كنت انا ملك، وكون مثلا ما عرفتش علاش عطيت هذا المثال الملك، كون كنت انا حيوان وكون نختار نكون سبع مثلا. اوكي، كون كنت حيوان غنختار نكون سبع. هنايا اشنو
هنايا واش ممكن انا نكون حيوان؟ ما يمكنش. اوكي دونك هذه هي اللي تنقصدوا بها ريال دو بريزون. يعني انا راه ما يمكنش نكون، ولا تيكون جالس حداك شي واحد تيكمي تتقول ليه كون كنت منك وكون قطعت الكارو. دونك هنايا راه لا سيتوياسيون انا راه ما تنكميش، غير حطيت راسي في واحد لا سيتوياسيون اللي هي ايغيال غير حقيقيه. الا هضرنا على ريال دو باسي، ريال دو باسي بمعنى وقعات شي حاجه في الماضي وانا تمنيت يكون وقع العكس. اوكي شي واحد كان تيسوق بسرعه في الطريق ودار كسيده، دونك شنو غادي يقول الا بغى يهضر؟ غايقول كون ما كنتش سقت بسرعه وكون ما كنتش درت كسيده. دونك واش هو ممكن انه يرجع ويغير الماضي؟ ما يمكنش. دونك هي هاد الكونديسيونيل اللي فيه بلوس كو بارفي او كونديسيونيل باسي هو تنستعملوه للامنيه والندم. اوكي ندوزو على اين هنا بلوس كو بارفي باش نعقلو عليه. بلوس كو بارفي هو من الازمنه المركبه، تيكون فيه افوار و اتر بلوس الفعل في البارتيسيب باسي، في الباست بارتيسيبي. اوكي شنو هو بارتيسيب باسي؟ هو الفعل الا كان عندي في البروميير جروب تنديرو اكسون، الا كان الفعل تيسالي ب ار تنديرو اي ار او يو تو سامبلومون. هاد القاعده خاصني نعقل عليها. وكاين عندي واحد 5 ديال الافعال اللي هما irrégulier، être, avoir, faire, pouvoir, vouloir. والفعل اللي هو لوكسيليير تيكون مصرف في لامبارفي. دونك هاد القاعده خاصني نحفظها، وهاد التصريف ديال هاد الافعال في لامبارفي اللي هو avoir و être خاصني نكون حافظهم، ما منهمش هرب كما تنقولوا. على اي خاصني نعرف انا غير جافي، من بعد راه تندير تيرمينيزون ديال لامبارفي. نفس الشيء نعرف غير جي تي و جافي، بيان سور نكون عارف التيرمينيزون ديال لامبارفي. بالنسبه للكونديسيونيل باسي، كونديسيونيل باسي نفس القاعده، يعني الفعل الرئيسي تنديروه في البارتيسيب باسي، ولكن لوكسيليير تنصرفوه في كونديسيونيل بريزون. شنو هو كونديسيونيل بريزون؟ ار اي اس، نفس التيرمينيزون ديال لامبارفي غير زيد ليه ار. انت اللي خاصك تعرف دابا افوار جوغي، من بعد تعرف بان جوغي تيوغي الوغي نوزوريون فوزيغي الزوغي. نفس الشيء سوغي، يعني خاصني نعرف غير الاول جو، وهذا الشيء راه عنده علاقه بالتيرمينيزون الا كنتي حافظه. غادي نعبر، كنا شفنا كيفاش غادي نعبر على الشرط مع سي، وتلاقينا 3 د الحالات. كاينين طرق اخرى باش نعبر على الشرط، من بينهم او كا او في حاله ادامه. اوكي ولا بور لو كا او ولا دون ليبوتيز او. هاد الثلاثه هادو تيتبعهم كونديسيونيل بريزون. قلنا كونديسيونيل بريزون هو ار اي اس اكسيتيرا. دونك تنقول او كا او tu travaillerais bien، هو الترمينيزون ديال الكونديسيونيل بريزون. tu réussirais. دونك عندي هنايا هادوك الافعال سوا اللي كاين في سوبوردوني دو كوز سوا اللي كاين في بروبوزيسيون برينسيبال، بجوجهم تنصرفوهم في الكونديسيونيل بريزون الا غندخل او كا او. اوكي الا غندخل pourvu que à condition que à supposer que، كما عرفنا فاش تكون عندي que غالبا 90% تيتبعها سبجونكتيف مود سبجونكتيف. تنقول je viendrai à condition qu'il soit gentil. دونك هاد الفعل اللي كاين عندي في subordonné de condition او الفعل اللي تابع هاد الاسلوب هذا خاصني نصرفو في السبجونكتيف. الحالة الثالثة à condition de، وعرفنا بأن فاش تكون عندي de تيتبعها l'infinitif. donc tu réussirais à condition de travailler bien. travailler bien هاد الفعل اللي كاين في subordonné de condition تنحطو في l'infinitif، تنردو للأصل. اوكي غير هنايا معلومة خاصك تعرفها، بأنني فاش ندير pourvu que condition que à supposer que خاص يكون عندي deux sujets différents. Par contre, il غندير à condition de تيكون عندي le même sujet. هذه
هذا مود سوبجونكتيف اللي خاصكم تعرفوا لانه كاين كاع في لي سوبوردوني اللي غادي نشوفوا. التيرمينيزون ديال مود سوبجونكتيف دو بريزون هو او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي، بحال الا قلتي جو تو il ديال بريزون il avec s ديال بريزون، غير نو و فو لي تيرمينيزون ديال لامبارفي. être بدون نقاش خاصني نكون حافظو، que je sois que tu sois، لان être و avoir هما irrégulier، يعني ما دايرينش ما تياخذوش هاد التيرمينيزون، مي لي زوتر فيرب كلهم عندهم هاد التيرمينيزون او اس او اي او ان اس اي او زد او ان تي. اوكي، للحصه الجايه ان شاء الله.